عيد سعيد. اركض سريع ضلعي. اي احاول اني بس ماكو فايدة، كبرنا وتعبنا. هذا استثمار السعادة. هلو، ها هي بعد، اني لازم انتبه على نفسي وما اكل هواي. وداعا. قررت العب رياضة حتى اصير قوي، صح صعبة بس ما يخالف، شوية شوية. التمرين الاول هو الركض. جيتك يا البرتقالي، لازم افاجئهم واصير بطل. ضلعي تاكل؟ لا حبيبي ما يصير، اني العب رياضة، لازم اصير قوي، لازم اصير بطل. اوه راح يخبصنا. حقك هيك تحكي لان اني احسن منك، شوف العضلات. هاي شنو؟ هذا تفاجئ بعد البرتقالي، شو اسوي بيك؟ ايه هذا منو؟ شنو؟ معقولة؟ لا طبعا. ها وين؟ الرياضة حلوة. تعال يا عيني، وين رايح؟ صير عاقل شوية، اقعد راحة، ليش تخليني اصير عصبي؟ هلو، هذا الدجاج الزين اويلي، هاي ليش هيجي هسه وقته الريحة الطيبة؟ اصعد الجام احسن على مود لا انخدع. عندي خطة. ها خير. هلو، هذا صار لحم يا معود، ارجع مثل ما كنت، لا تورطني. انزل هاي حتى تكمل الخطة. اقعد راحة. اكلني اكلني. تدلل. خطية ضحكت علي، عوف الرياضة ما تفيدك، اكل اكل بالعافية، باي. ايه تعال يلا روح، خلاك بعد اثنين. واخيرا لزمنا البرتقالي. هلو، هذا وينه؟ اني صوتي اعتمدت عليك. اهو راح تعبنا، راح تعبنا. لا مستحيل، هذا اختفى. وينك يا صديقي؟ يا صديقي ويا صديقي. ها هذا منو؟ الو البرتقالي، تعال. اطلع اطلع. هذا اني، صباح الخير. ايه خلصت منهم. البرتقالي استعجل يلا، لازم نلزمه. انشغل الضوء. اويلي راحن عيوننا بس ما يخالف. ايه وين تروح؟ يلا صار حماس، بس اخاف احنا ننحمس. هاي شنو؟ هذا دجاج. اكل اكل بالعافية. اوقف البرتقالي، وين؟ ايش ما دريني؟ نعتذر نعتذر، احنا نريد البرتقالي. شبيكم دوختوا العالم؟ هذا البرتقالي يضحك عليكم. هنا يصير الضحك. ندخل من باب وحده ونشوف شو يصير. ايش بيك ضلعي؟ انت بس ركز. وين اركز؟ هذا شلع قلبنا. ما يخالف ضلعي، لا تضوج، هسه اني انطي عقوبة. هاي العقوبة. هاي شنو؟ هذا به النقص. تعال تعال. اهو يعني ما تخلون الواحد ينظف؟ وين الباقيات؟ انطيتهن للجيران. يا جيران اوقف اوقف، هاي شبيها؟ راحت للبنكة. انت شنو جايب؟ حتى اني ما ادري شنو جايب. خلي اشوف هاي. بس انتبه، هاي مال قوة. يعني صرنا اقوياء. بالبداية ننظف البيت. ضلعي شوف الحركات، شوف. انت بطل ضلعي، اني ادري بيك، كفو كفو. وهسه اني ارفع هاي وانت نظف اللي جواها. عاشت ايدك. بعد هاي الحركة انت ما شفتها. اهو خبصنا، ادري بيك قوي يا عيني، خلي اكل شوية. اهم شي هذا البرتقالي نخلص منه. نخلص وتصير السوالف. اوقف، ما نحتاج السيارة، احنا نقدر نطير. يمه. اضحك، ما تخلص من عندنا اليوم. يلا ضلعي، من رخصتك اني راح ابدي. تعال هنا، تعال يا عيني. نعوف الشقة على صفحة، هسه صار وقت الصدق. خلصت منهم اهو. شلون الصحة؟ زين لو آسيا؟ هاي انتصرنا. ما تنتصرون، انا انتصر، ما تقدروا لي، ما تقدروا لي. هسه وين اروح؟ يقول ما تنتصرون. خطية عذره، ما يدري احنا صرنا ابطال. ايه ابقى هنا بلكي ما يشوفوني. عوفوني. 5 6 7 8، اكو هجوم قريب، يلا نروح نشوف. كافي عوفوني، كافي. تفضل للاستقبال، تفضل. هسه وين تروح؟ شما دريني، اقولكم اني احب اتشاقى وياكم، عوفوني. احنا هم نحب نتشاقى. شوف هسه اضحكك. اخذها. انا موجود، ما يصير خطر هنايا، هاي المنطقة مالتي، ايش جابكم؟ غير حظنا. اصلا حتى هذن ملاتي. اقول لك عمو عوفنا. اي اعوفكم، بس اخلي هذا الوردة يتصرف وياكم، واني اروح. مع السلامة. مع السلامة، روح، اني اتصرف وياهم، اني اتصرف وياهم. تعالوا. شنو هاي؟ ما يصير ابقى بهذا المكان، اني لازم احاول واطلع. ايه يلا، المهم ما يشوفوني. سلام عليكم، وين تريد تروح؟ للسوق؟ ارجع عين ارجع، عافية. يلا ولي. هاي خطية الضاج. هلا بالضلع، نورت. رجاء عزيزي لا تخبصني، خلي اشوفك الاكل الزين، بحياتك ما ماكل هيك اكل. يا معود، شنو هاي؟ شو تكفينا؟ ليش ما تكفينا؟ انت تشوفها. اي صحيح، عادي لا تضوج، انا احبك وانت تحبني. تعرف هاي مال شنو؟ هاي مال شنو؟ انا ما دريني. طبعا ما تدري، شوفها. هلو، ما هذا؟ من ام داني، انا مسويها على التصغير، المفروض على التكبير، وهسه شوفها. اكل بالعافية. ما دام هذول ملتهين بالاكل، هاي احسن فرصة حتى اطلع. لازم بهدوء. اويلي وقعت. اهو هم هذا. مع السلامة، bye bye. هجوم، استعجل. عافية بالبطل. كل شيء اقدر اسوي، مثلا هاي. عوفوني، ايش بيكم وياي؟ هذا شنو سواه؟ شنو سويت ضلعي؟ وين نروح احنا؟